السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. الساحر الأمريكي الأسباني ماريو لوبيز. الساحر الذي إن لمس شيئا بيده حوله إلى سحر حقيقي، وهو الفائز بالجائزة الثانية في أشهر بطولة عالمية للسحر. إنه الساحر الذي يعتبر مفاجأة كبيرة في عالم السحر، وأحد أشهر السحرة في أوروبا. في هذا الفيديو سأكشف لكم أشهر 6 خدع سحرية قام بها هذا الساحر وخدع العالم بها لسنوات طويلة، ومنها خدعة ظهور العملة من الملقط، وخدعة إزالة حدقة نهديه، وخدعة إدخال السيجارة من الأنف وإخراجها من فمه، وخدعة السيجارة السحرية التي أدهش وحير بها الملايين. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو لأرى كم شخص متشوق لكشف خدع هذا الساحر الشهير. سنبدأ أولا بكشف الخدع البسيطة، ثم بعدها نكشف الخدع الأكثر تعقيدا. الخدعة الأولى: خدعة ظهور العملة النقدية من رأس الملقط. خدعة مدهشة جدا، حيث قام بها ماريو أمام الجمهور وأدهش بها الكثيرين، حيث يقوم الساحر بعرض عملة معدنية مثقوبة بهذا الشكل، ويقوم بإدخال ملقاطه في هذه الفتحة ويبدأ بالالتقاط، وفجأة يظهر أنه فعلا قام بالتقاط عملة إلى داخل هذا الملقط. فكيف تتم هذه الخدعة؟ ومن أين جاءت العملة المعدنية؟ في الحقيقة تعتبر هذه الخدعة إحدى أبسط الخدع التي يقوم بها الساحر ماريو، وسر الخدعة هو أنه يخفي هذه العملة خلف أصابع يده. لا أعني أنه يخفيها بهذا الشكل، بل يقوم بوضعها داخل الملقط بهذا الشكل، وعند تنفيذ الخدعة وفي الوقت المعين يفلت هذه العملة لتسقط إلى الأسفل، ويمسك بها رأس الملقط لتظهر وكأنها جاءت من داخل هذا الثقب الصغير. الخدعة الثانية: خدعة إزالة حلقة ثديه إلى يده ثم إعادته كما كان. خدعة مضحكة ولكنها مرعبة ومدهشة في نفس الوقت، حيث يقوم الساحر بعرض ثدييه ثم يقوم بيده الأخرى بسحب حدقة الثدي إلى يده، فيظهر أن الحدقة فعلا اختفت من صدره، فيصاب الحكام بدهش كبير. ثم بعدها يعيد الساحر الحدقة كما كانت. فكيف تتم هذه الخدعة؟ سر هذه الخدعة في الحقيقة تعتمد على خداع العين فقط، فالساحر لا يقوم بسحب حدقة ثديه كما كنا نظن، بل يقوم بإظهار ثديه أولا أمام المشاهد والكاميرا بهذا الشكل، ثم يقوم بعدها ويضع يده الأخرى على حدقة الثدي ويرفعها مع جلد الصدر إلى الأعلى ليظهر مكان الحدقة فارغ وكأنه تم إزالتها فعلا. بعدها يفلت الساحر الجلد فتعود حدقة الثدي إلى مكانها. طبعا جلد الساحر الرقيق هو الذي يمكنه من عمل هذه الخدعة بحرفية عالية. الخدعة الثالثة: خدعة كسر السيجارة ثم عودتها كما كانت. حيث يقوم الساحر بعرض السيجارة للمشاهد وهي مكسورة، ثم يقوم بعرض جزءها الآخر وإلصاقه بها بهذا الشكل، وفجأة تظهر السيجارة فعلا سليمة. في الحقيقة هذه الخدعة لا تحتاج للكثير من الذكاء لكشفها، فالسيجارة التي ظهرت بيد الساحر لم تكن مقطوعة كما كنا نظن، بل كانت سليمة، حيث يقوم الساحر بتثبيتها خلف أصبع يده وإظهار الجزء العلوي منها فقط بهذا الشكل. ثم يأتي الساحر بجزء من سيجارة أخرى ليوهم المشاهد أن هذا الجزء هو الجزء الآخر لهذه السيجارة، ولكنه بحركة بسيطة يسقطه على الأرض أو يخفيه بين يديه، ليقوم بعدها بلف السيجارة إلى الجهة الأخرى بهذه الطريقة لتظهر للمشاهد بهذا الشكل، ثم بعدها يقوم بتعديلها بهذا الشكل لتظهر وكأنها فعلا عادت سليمة بعد أن تم قطعها نصفين.
الخدعة الرابعة، خدعة اختفاء الولاعة، حيث نشاهد الساحر وهو يقوم ببعض الخدع وفجأة تختفي الولاعة من يده في مشهد عجيب يدهش كل الحاضرين. طبعا يمكنك عمل خدعة اختفاء الولاعة بطرق عديدة، كهذه الطريقة التي قمت بها الآن وأخفيت الولاعة فعلا من يدي. قل لي بصراحة في التعليقات، هل لاحظتني وأنا أخفي الولاعة قبل قليل؟ طبعا قمت بإخفاء الولاعة في كم الثوب، حيث قمت بإسقاطها بهذه الطريقة لتظهر يدي فارغة فعلا. وأما كيف أخفى الساحر ماريو الولاعة، فلو دققتم قليلا ستلاحظوا أنه عندما كان يتظاهر أنه يبحث عن السيجارة قام بوضع الولاعة خلف رأسه بهذا الشكل. تستطيعوا أن تروا الولاعة وهو يخفيها خلف رأسه من هذه الزاوية. الخدعة الخامسة، خدعة إدخال السيجارة من الأنف وإخراجها من الفم. تعتبر هذه الخدعة إحدى أشهر الخدع السحرية التي يقوم بها هذا الساحر ويدهش بها الكثيرين، حيث يقوم بعرض حبة سيجارة للمشاهد ثم يقوم بإدخالها في أنفه وإخراجها من فمه أكثر من مرة، ثم يقوم بالضغط عليها ليدخلها في أنفه كاملة ثم يخرجها في النهاية من فمه وهي سليمة في مشهد يدهش الجميع. فكيف تتم هذه الخدعة؟ سر الخدعة يا صديقي بسيط للغاية، ولكنه يتكون من عدة خطوات وهي كالتالي. أولا، الساحر لا يدخل إلى أنفه سيجارة سليمة فعلا، بل يدخل سيجارة تم قطعها من النصف بهذا الشكل، حيث قام بإخراج هذا الجزء من جيبه وإخفائه في يده. وأما السيجارة السليمة التي كانت بيده فقد أدخلها في فمه فعلا، حيث قام بيده اليسرى بإدخال السيجارة في أنفه بهذا الشكل. وأما السيجارة السليمة والتي بيده اليمنى فقد أخفاها خلف يده بهذا الشكل، ثم أدخلها بعدها في فمه بهذا الشكل. لاحظوا، الآن أصبح لدى الساحر نصف سيجارة في أنفه وسيجارة كاملة في فمه بهذا الشكل. بعدها يقوم الساحر بالتلاعب بها بهذا الشكل، فعندما يقوم بدفع السيجارة التي في الأنف إلى الداخل يخرج السيجارة التي في فمه إلى الأمام، وعندما يسحب السيجارة من أنفه إلى الخارج يدفع السيجارة التي في فمه إلى الداخل لتظهر وكأنها سيجارة واحدة تدخل من أنفه وتخرج من فمه. بعدها يوهم الساحر المشاهدين أنه يقوم بدفع السيجارة إلى داخل أنفه، والحقيقة أنه يقوم بسحبها وإخفائها في يده، ثم يخرج بعدها السيجارة الكاملة والتي توجد في فمه لتظهر وكأنه فعلا استطاع إدخال السيجارة في أنفه وإخراجها من فمه. الخدعة السادسة، خدعة السيجارة التي ترفض التدخين وتتحول رأسا على عقب. تعتبر هذه الخدعة هي إحدى أشهر وأكبر الخدع التي قام بها الساحر ماريو، والتي عند تنفيذها في أي مسابقة يدهش بها كل الجماهير وأعضاء لجنة التحكيم. وتتكون هذه الخدعة من عدة مراحل، حيث يقوم الساحر بعرض حبة سيجارة أمام المشاهدين ويضعها في فمه، فيكتشف حينها أنها معكوسة فيقوم بسويها، ولكن المفاجأة أن السيجارة تعود كما كانت في مشهد يرهب لجنة التحكيم، فيقوم الساحر بقلبها مرة أخرى فإذا بها تعود معكوسة كما كانت. حينها يقوم الساحر بإدارتها بهذا الشكل، ولكن رغم هذا يعود عقب السيجارة إلى الأسفل مرة أخرى، فيقوم الساحر بعدها بقطع هذه السيجارة إلى نصفين بهذا الشكل، وعندما يضع أحد الأجزاء في فمه يتفاجأ أن المشكلة لن تنحل أبدا، وكأن هذه السيجارة تلبستها شياطين. في الحقيقة كانت هذه الخدعة محيرة كثيرا لي، ولكن في النهاية استطعت معرفة سرها، واستطعت أيضا القيام بكل هذه الخطوات.
السؤال الآن الذي يدور في بالك، ما هو سر هذه الخدعة؟ سر هذه الخدعة يا صديقي هو في السيجارة نفسها، حيث تم تصميم هذه السيجارة بطريقة احترافية جدا، حيث تم جعل النصف العلوي من السيجارة بلون أعقاب السجائر، وفي الطرف الآخر من الجهة الأخرى تم جعل نصف السيجارة بلون أعقاب السجائر أيضا. فعندما يضع الساحر السيجارة بهذا الشكل ويقوم بقلبها للجهة الأخرى، من المفترض أنها تعود لحالتها الطبيعية، ولكن لا يتغير شيء فيها أبدا، لأن كلا الجهتين لديها نفس اللون. وعندما يقوم الساحر بتعديل السيجارة بهذا الشكل وتصبح فعلا جاهزة، ثم فجأة تتغير إلى الأسفل، فالسر هنا يا صديقي هو أن الساحر يقوم بشكل سريع بحني أصابع يده ليجعل السيجارة تنحني إلى الجهة الأخرى بهذا الشكل، فيظهر للمشاهد أن السيجارة فعلا انقلبت. وهكذا قام الساحر بنفس هذه الخطوات في كل مرة. في الختام أعترف لكم أن الساحر ماريو لوبيز رجل مبدع بكل المقاييس، وأتمنى أن الفيديو والشرح نال إعجابكم، ولا تنسوا أن تخبرونا عن الخدعة التي كنتم تبحثوا عن حقيقتها من بين كل هذه الخدع. شاركونا رأيكم في التعليقات.